السلام عليكم. أول حاجة نعرف بنفسي، أنا مريم من الجزائر العاصمة، عمري 27 سنة، متزوجة ومتحدثة تحفيزية. لا فيديو تاع اليوم راح نكلم لكم كيفاش نظمت وقتي وشنو هي الأشياء اللي درتها باش تحفزني، وكيفاش درت المخططات تاوعي باش نحقق أهدافي. أول حاجة نتكلم عليها هي هاد لو بارافور اللي فيه كيما راكم تشوفوا لداخل بزاف لي بوشيت. Chérito, voilà, d'une couleur grise, noire et le rose, mes couleurs préférées. وننصحكم تشروا لي ديزاين اي لي كولور بريفيري تاعكم باش يفتحوا لكم نفسيتكم ويحفزوكم باش تقراو. انا نحب بزاف لي شا، سي بور سا شريت هكا ان شا فيه. فوالا ابخي واش درت، جي امبريمي هكا دي في كيما راكم تشوفوا بليزيور ديزاين اي بليزيور كولور، حاجات اللي باهيين اللي يفتحوا لنا النفسيه تاعنا باش نقراو. انا درتهم ووجدتهم وكتبت المخططات تاوعي فيهم. دوك نقول لكم وشنو هما الاهداف اللي درتهم وشنو هما المخططات اللي كتبتهم وكيفاش درتهم. بون، اول حاجه رحت قعدت دون اون شومبر وحدي، فارغه، قعدت نخدم مع راسي وشنو هي الحاجه اللي تهمني بزاف، ولا الاهداف والاولويات تاوعي اللي يهموني في هاد الدنيا. كل واحد فينا عنده اهداف بزاف وحاجات بزاف حاب يحققهم في هذه الدنيا، ولكن طبعا كامل عندنا اولويات، ولازم علينا نحددوا اهداف يكونوا قابلين للتحقيق ويكونوا ريزونابل، واهداف اللي تكون فيهم استمراريه، سورتو الاستمراريه اللي نقدروا نستمروا فيهم وما نكرهوش منهم، واللي يكونوا قابلين للتحقيق. اول حاجه درتها، لقيت روحي حددت اهداف لمده 15 شهر. لقيت روحي بلي اول حاجه تهمني هي تصليح علاقتي بالله سبحانه وتعالى، لانه كل واحد فينا كيكون مرتاح بعلاقته بربي سبحانه راح تكون نفسيته مرتاحه، وتانيك ربي سبحانه راح يستجيب دعائه ويحقق له الاهداف ديالو ويحقق له الدعاء ديالو. تاني حاجه الاهتمام بالعائله ديالي اللي هي تاني اهم حاجه في حياتي ابخي ربي سبحانه. ثالث حاجة اللي هي الاهتمام بصحتي. أنا الاهتمام بالصحة شيء جد مهم، لأنه هذا الجسم أمانة عطاه لنا ربي سبحانه. أو بلوس دو سا، كي نكونوا في صحة جيدة نقدروا نخدموا ونحققوا الأهداف ديالنا. ثالث حاجة اللي هي لو باك. أنا بون جي فيني مي زيتود، كملت. j'ai eu mon bac, j'ai fait ma spécialité, mais donc هذيك عندي بزاف ملي كملت، ça fait 5 ans de ça. alors حبيت نعاود وندير une autre spécialité ان شاء الله. سي بور سا قلت نعاود الباك من دار وجديد باش نحقق الهدف اللي انا حباته. سي بور سا قلت نبدا من دوك، ما نستناش حتى العام الجاي باش نبدا، باش نقدر نجمع الدروس وندير مي بروبر ريزومي، بيسك انا ما عنديش ديجا لي كور. سي بور سا لازم نبدا شويه افون لي زوتر. فوالا. خامس حاجة اللي هي رشاقة جسمي ولو ريجيم تاعي. هاد لي دو تخوك مهمين بزاف للأنثى ولأي امرأة في هاد الدنيا، لازم تهتمي بجمالك وبرشاقتك، لأنه هاد الشي يطلع لك المورال ويخليك توجور اكتيف دون ان، يكون ليسبري تاعك اون بون ايتا، جو سي با كيش نقولو. فوالا. سادس حاجة درتها هي تعلم اللغات، لو تي سي اف اي لونجلي. بون حابة ندوز لو تيست تي سي اف بإذن الله العام الجاي، وحابة ناميليوغي ما لونغ اونجليز. سي بور سا حطيتهم باغمي الأهداف ديالي، خاطر على بالي نلقاهم سوا في القراية سوا في الخدمة سوا في لترونجي سوا في بلادنا. فوالا. Parmi الأهداف تاوعي جو سي كو سي بيت، مي مليح نحطو دي بوت مام يكونوا بيت. فوالا. إطالة شعري، حابة نزيد نطولو كتر من وشراه، بيسك هاد الحاجة تعجبني بزاف في المظهر ديالي. وقراءة الكتب من بين تانيك أولوياتي، نحب نقرا كتابات بزاف. ابخي هادي بون، هادي سي لا ليست جلوبال تاع الاهداف ديالي. كيما راكم تشوفوا درتها في ديزاين شباب هكا اون روز بيان اونكادري، باش كي نشوفها نتحفز نحقق واش فيها. تاني حاجة درت، جي ديفيني دي ليست لهادوك الأهداف اللي كنت حطيتهم. هاد لا ليست باغ اكزومبل درت فيها الجانب الديني ولا الروحاني تاعي، حطيت فيه
المواظبة على صلاة، قراءة القرآن، الدعاء، الكف عن النميمة، الكف عن الكذب. حطيتهم هنايا، حطيتهم في هكا دي كادغ صغار، باش شاك جور ولا شاك سيمان ولا شاك موا نجي نقيم روحي لهنايا، نحط الملاحظة ديالي، اسك اميليوريت روحي في هذا الكوتي ولا لا. واذا لقيت روحي مشيت واميليوريت روحي ندير ان سمايل يضحك يكون شباب، اذا لقيت روحي لا ندير ان سمايل حزين. هكذا هادشي يسمح لي اني نتبع روحي ونطور من نفسي. الحاجه اللي موراها كيما راكم تشوفوا نحن نوريكم، درت ان امبلوا دو طون لو ريجيم اليمونتير تاعي، درتو على شكل امبلوا دو طون هكا، ان ديزاين شباب فوالا. ودرت فيه de 7h à 8h, 7h du matin à 8h de nuit. ودرت فيه ايام الاسبوع من الاحد الى السبت. درت فيه لو ريجيم اليمونتير سبيسيال تاعي. بون انا اون فيريتي ما نوضش على 7 تاع الصباح، نوض على 5 تاع الصباح، مي بيسك باش يكفوني لي كاس درت على 7h، بيسك 5 تاع الصباح ما عندي ما ناكل، نشرب جوست لا تيزان بريفيري تاعي تاع شاك جور عريق. بون اون تيزان بزاف مليحه راني نهضر لكم ان شاء الله عليها في ان نوتر فيديو. لا ليست اللي موراها سيتي سا، لا ليست تاع لو سبور تاعي درتها في ان ديزاين هكا شباب اون غوز تانيك. جي سيتي فيها هكا واش لازم ندير، لي زيتيرمون، لو فيلو، لو روسور و لي سيري دو موفمون. فوالا كتبت لهنا لو سبور وخليت هاد لي كاز باش مع هادية باش نحط فيهم لي نوت اللي نوتي بهم روحي. هادية لا ليست بروشين سيتي سا. هاد لا ليست حطيتها الجمالي وروتين العناية بجسمي، درت فيها اون بوبي هكا شابة اللي تدل على الجمال فوالا. قسمت اولا الاسبوع وزدت قسمت اليوم. الحاجات الاسبوعيه اللي نديرهم درتهم الجمعه الحد والسبت والاربعاء اللي نديرهم غير 3 خطرات في السمانه. باغ اكزومبل لي بان دويل، كاين بزاف حاجات ما نقدرش نديروهم شاك جور. وزدت قسمت اليوم ديالي صباحا ومساء لي تخيك اللي نديرهم شاك جور. باغ اكزومبل لي كريم دو جور اي لي كريم دو نوي اكسيتيرا. موراها هاد لا ليست اللي هي لا ليست تاع القرايه، درت فيها اون بوبي هكايا تدل على القرايه، درت فيها ان امبلوا دو طون تاع لو باك ديالي، درت فيه الاسابيع لي كات سيمان تاع لو موا. وبعد هذوك الاسابيع زدت قسمتهم على حساب المواد ديالي. Après, pour les langues, j'aimais ça, le design, تانيك شباب في الصالون, des cactus, حاجة شابة. Pour l'anglais, je suis une débutante, alors j'aimais juste 30 minutes, لازم نسمع l'anglais باش n'améliorer la langue تاعي. Mais pour le français, درت لازم نسمع الفرنسي اوثنتيك. فرنسي authentique, c'est une page sur Facebook. Si vous voulez, vous faites des recherches sur Facebook, اكتبوا فرنسي اوثنتيك تخرج لكم لا باج. البروفيسور تاعها اسمه ليوان، فيها دي بودكاست اون فرونسي. ميم تقدروا تنسكريو بالايميل تاعكم يبعث لكم لي كور اوسي اون بي دي اف. بزاف مليحه باش تعاونوا روحكم في الفرنسي، ننصحكم بها. عندنا لا ديكتي اي تي في 5 موند. بون لا ديكتي نلقاوها في تي في 5 موند. تي في 5 موند اوسي سي ان سيت سور جوجل يعلموا فيه فرونسي الكامل من ا 1 جوسكا لو سي 2. تلقاو فيه كامل واش حبيتو، يديروا فيه لا ديكتي بور لي زونفون اي بور لي غران. حاجه مليحه بزاف تعاونكم فوالا. اوسي درت لي ليفغ اللي حابه نقراهم كيما راكم تشوفوا. لي ليفغ ا ليغ، درت لي تيتر اي لي زوتور. هاي لي كتبت لهنايا عندي لالشيميست كنت قريتو افون، مي هاد الكتاب عجبني بزاف حبيت نقراه. كنت قريته اون فرونسي وعجبني، حبيت نزيد نقراه اون عرب اي اون انجلي. سي الخيميائي اي ذا الشيميست اون انجلي، سي باولو كويلو، الكاتب اسمه باولو كويلو. الناس اللي ما يعرفوش مليح فرونسي سي دي ديبيوتون، ننصحكم باولو كويلو اقراو له. عنده فرونسي فاسيل بزاف مليح، الفرونسي تاعو تتعلموا منه وتفهموا اون بليس.
الكتاب اللي موراه فن اللامبالاة مميز بالأصفر. فاتتني صلاة لأنك الله. فوالا مميز بالأصفر تاني كملت قريته وكتاب بزاف عجبني. هو كتاب عبارة عن كتاب تاع تنمية بشرية. اون بليس يفتح لكم ليسبخي تاعكم، يرجعكم اون بون ايتا ديسبخي، يريحكم ويحث النفس تاعكم على فعل الخير. كتاب بزاف مليح قراوه عجبني بزاف. لو ديزاين اللي موراه درت هاد لو ديزاين فيه هكا دي زيتيكات جونغ اللي نقدر نكتب فيهم. درت بليزيور كولور كيما راكم تشوفوا. هادوما باش نكتب فيهم لي تيتر تاع الحاجات اللي حنقراهم في قرايتي، لي تيتر تاع الدروس، وتحتهم نكتب الملاحظات. اسك درت لهم دي ريزومي، اسك حليت التمارين فيهم، اسك راجعتهم. فوالا باش نفكر درتهم تاني كدا نوتخ ستيل دي زيتيكات هكا بلوزيور ديزاين باش كي نكون الراجع يجيني لونفي الراجع وما نكرهش. درت اوسي دي تو دو ليست كيما راكم تشوفوا باش نكتب فيهم واش لازم ندير شاك جور. درت بلوزيور تو دو ليست بلوزيور ديزاين. فوالا. بون في لو سيت بنترست تلقاو كامل هاد لي ديزاين بلا ما تعيو روحتكم، ادخلوا امبريميو ديريكتومون تلقاو كامل واش تحبوا في هذاك لو سيت. هاوليك كامل لي ديزاين اللي تتمناوهم واللي يعجبوكم. فوالا. اوسي درت هادوما تاع لو موا. سي بلي موا درتهم انا حنبدا بديت من افريل. المراجعات ديالي والبروغرام تاعي شوفوا فيهم من 1 حتى ل 31. تقدروا تكتبوا داخلهم تانيك واش درتو واش ما درتوش. شاك جور تقيموا رواحتكم اي اونفان تكتبوا الملاحظه جلوبال تاعكم. كي تقيموا رواحتكم هادشي يعاونكم باش تحسنوا من الاداء ديالكم. فوالا سي بور سا هاد الحاجه مليحه بزاف. ميم تقدروا تكتبوا فيهم الحاجات اللي لازم تتفكروهم باش ديروهم غدوه من داك تكتبوهم لافي. هادي تانيك تو دو ليست. هادي اوسي تاع لو ويكاند درتها بور لو ويكاند هابي ويك. نكتب فيها واش راني حابه ندير في لو ويكاند تاعي. بون هادي تاع لو ويك ماشي تاع لو ويكاند. سي فيها من لاندي حتى لو ديمونش. فيها وين تحطوا تانيك لا نوت تاع لو ويك تاعكم او كومبلي. هادي دونت فورغيت باش ما ننساش نكتب تو دو ليست اوسي. سي هادي تاع لو ويكاند درتها لو ويكاند نكتب لو بلان تاعي تاع لي جور وراني حابه نروح الاماكن اللي حابه نزورهم. فوالا باش في الويكاند ما نقعدش نخمم وين حابه نروح وين حابه نجي نلقاهم واجدين. هادو اوسي درتهم شابين هكا باش نكتب فيهم حاجات سوا خواطر سوا حاجات يحفزوني كلمات يحفزوني. ولا نكتب فيهم لي بروغرام تاعي. عندي اون باج فيسبوك عندي اوسي انستغرام اي اون شين يوتيوب نكتب فيهم لي بروغرام تاعي اللي حابه نديرهم وحابه بوبليهم في الفيسبوك. هادو عبارات تحفيزيه درتهم باش اشاك فوا نجي نقراهم يحفزوني ونحب نخدم اكثر. En fin de compte, j'ai mis كيما راكم تشوفوا هكايا ان كالندريي تاع 2020 باش كل نهار يجوز جو كوش ونقدر موراه درت اون باج هكا توت اون باج فيد نكتب فيها الملاحظه ديالي على هذيك لا جورني. هذه سي لو بروميي تروك اللي درتها باش ننظم وقتي وننظم اشيائي. موراها درت هاد لي زونفلوب. سي دي زونفلوب صغار كيما راكم تشوفوا هكذا يجيو. درتهم نقدر نكتب فيهم ونقدر نحط داخلهم دي تخوك سوا خواطر سوا كلمات تحفيزيه. درتهم بليزيور ديزاين. فوالا سواء عندي شخصيات تاع تاريخ وجغرافيا تاع تاريخ بون مواقع تاع جغرافيا لازم نحفظهم نديرهم في مقوسات صغار كيما هكذايا ونحطهم لداخل اشاك فوا نجبد ونحفظ منهم. تانيك تقدروا تكتبوا في رسائل لروحتكم في هاد القصاصات وتحطوهم لداخل كل نهار تجبدوا رساله تقراوها ولا نصيحه. الحاجه اللي موراها واش درت تانيك باش ننظم روحي. درت هاد القصاصات اللي راكم تشوفوا فيهم وين نكتب سي دي باج صغار A5. درتهم تانيك بلوزيغ ديزاين دوك نوريلكم واش ندير فيهم. هكذا هادوما ندير فيهم لي ريزومي تاوعي. باغ اكزومبل هذا سي ان ريزومي دونجلي اللي درتو كتبتو هنايا.
فوالا درت وين نكتب لو تيتر ومعاك وين نكتب لو ريزومي تاعي باش تجيني لونفي في لافان كي نروح نراجع تجيني لونفي باش نراجع. درتهم بليزيور ديزاين هكا كيما راكم تشوفوا، ودرت بزاف منهم باش يقعدوا لي. ها لو ديرني سي سا، هذا لو بلوك نوت تاعي، ولا لو بوكان سكري تاعي، نكتب فيه عبارات تحفيزية الروحي ورسائل والأشياء اللي قاستني واللي لازم نبدلها والعادات الجديدة اللي حابة نديرها والعادات السيئة اللي حابة نبدلها. نكتبهم كامل في هذا البوكان باش يقعدوا قدامي ونفكرهم ونبدلهم في حياتي. كاين تانيك هاد لي ستيكر، ننصحكم تشريوهم، ملاح بزاف يعاونوكم باش تشبحوا الكرايس تاوعكم وباش ديروا فواصل ما بين لي كور تاوعكم. كاين اوسي هاد لي ستيلو كولوري اوسي باردون تانيك لازمين بزاف بزاف، ملاح يعاونوكم. لازم دايما تشبحوا الكراريس تاوعكم باش هكا تحبوا تقراو ويعطيكم لونفي باش تقراو. المهم البنات، على بالي طولت عليكم ديجا، لحقت لا فيديو 16 مينوت. نقول لكم تهلاو في روحتكم، جيسبر نكون فدتكم، تكونوا ديتو اون ايدي من عندي. اذا عجبتكم ليدي وحابين تعرفوا شنو هما الاهداف ديالي بالتفصيل، ما عليكم غير تخلوا لي دي كومونتير واني نحطهم لكم، ندير ان لايف نناقشوهم، نعلمكم كيفاش تقدروا ديروا اهداف بنفسكم، ونوري لكم مليح مليح لي زومبلوا دو طون تاعي كيش درتهم، وباش تعلموا نتوما تانيك تورغانيزيو لوحدكم. ديروا لي جيم، حطوا لي كومونتير، ادخلوا لاباج فيسبوك تاعي، فوزابوني، ودخلوا لو جروب فيسبوك تاعي تانيك، اي الانستغرام تانيك ابونيو. باي باي لي فيت، على في روحتكم.